بأقرب الوقت. يلا ميرنا بدهم يجهزوكي. ماشي. ميرنا، حقك علي. ولا يهمك أخي، أنت سامحني. ليش شو ذنبك أنت؟ وجعتيني أكثر. الله يسامحك. فيك تفوت. خليل، ما هيك ابني؟ لا تيتي تعي شوي. يلا أمي تعي. ما رح تحسي بشي، لا تخافي. ماشي؟ أنا خايفة. خليكي قوية، رح تطيبي، وبس تطيبي رح روح سلم حالي. وقت قديش رح نفترق ما بعرف، بس أنا بوعدك إني ما رح طول عليكي. بثبت براءتي وبعدها ما رح نفترق. خليل، إذا بيصير لي شي. اصحك ها، ليكي ما بقى تعيدي هالحكي نهائيا. ميرنا لا تبكي، بزعل ها. طيب أنا بحبك كتير. وأنا يا ميرنا كتير بحبك. خليل. حبيبتي. أمي. بنتي، الله يكون معك يا بنتي يا حبيبتي. على مهلك. انت خليكي هون. خليني بس للباب.